الطريق كندوز منا غير انا، دزت منا داك النهار بالليل، عرفتي شحال لقيت ديال الحجر طايح وشحال ديال الويدان دايزين فوق ال chantier. خطيرة الطريق هادي كتربط ما بين الرماني وبن سليمان، كلها جبال. انا يلاه بديت فيها دابا، ما دايزه لا طوموبيل لا موتور لا والو، دزت بها بالليل مع شي 12 الليل وانا غادي راجع عاوتاني. غير هي مختصره دابا باش نمشي جيت تيفلت الرباط، قلت اللهم نمشي من هنا direct واد الضباب. واد الضباب، عرفتي ديك الليلة تاني كان دايز حتى راه غارق، والله حتى كان دايز حتى لهنايا. ملي كنت جاينا بالليل كان دايز حتى لعند هذاك الكياس، عند الكياس ديال الضباب. يا سلام. الله يستر ما طلع ليا شي صحراء، انا راه انا الوحيد اللي غادي هنا. 6 طلعت الليل، 6 يلاه مع الليل دزت لقيت يلاه طايحة هاد الحجرة هادي.